حلقة جديدة من لعبة الأجيال. موضوعنا موضوع الرومان. قبل ما يعني نبدي نتوغل في حقائق وندقق في الحقائق المتوفرة لدينا عن الرومان، ناخذ لمحة عن التوزيع السكاني أو الديموغرافيا القومية العشائرية التي كانت سائدة في شبه الجزيرة الإيطالية قبل نشوء روما. روما ما موجودة. نهر التيبر كان خط فاصل بين عدة شعوب أذكر ولغات. هذا سهل لاتيوم، كلمة لاتين مشتقة من عنده. الشعب اللاتيني كانوا عبارة عن حسب تقديرات العلماء حوالي 30 بلدة، قرية أو بلدة، بدائيين، كل واحد يتكلم اللهجة الخاصة به، نفس المشكلة مال اليونان. الشعب الآخر خلينا نقول الأعرق أو الأقدم في إيطاليا هم الأترور أو الأتروسكان. منطقة أتروريا تمتد من شمال نهر التيبر إلى نهر بو، هذا صاير على شمال شرق إيطاليا. أوكي. هناك قبائل فريانتي، قبائل بيسينيوم، منطقة أمبريا، كامبانيا لاحقا راح نشوف بها تحدث أمور عجيبة، منافسة بين عاصمة كامبانيا مدينة اسمها كابوا تعادي روما إلى آخر يوم من عمرها، خاصة على أيام هانيبال. أوكي. من الطبيعي أن نتصور أن سكان إيطاليا كباقي العالم البدائي كانوا عبارة عن آلاف القرى مفككين الانتماء حسب العوائل والعشائر والمدن، ومن الطبيعي أن تتطور بعض القرى إلى بلدات ثم إلى مدينة. أوكي. ويرافق ذلك تحول من العصبية القبلية إلى العصبية المدينة. يعني هاي قاعدة تاريخية ما تقبل غلط. ماكو واحد يقول والله جتي مدينة وصارت وإذا يعني ماكو فرق. لا حبيبي، المدن في بدايتها أول ما تنشأ تمر بمرحلة من التحول من التعصب القبلي إلى التعصب المديني. هذا فشي مثلا مدينة نيويورك، مدينة المدن الحديثة، هذا يختلف. هاي الشعوب صارت تحضرت، وصلت المرحلة القومية والعالمية. لما جو يسووا مدينة نيويورك كل شيء كان منتهي، متجاوزين القبلية والتعصب المديني منذ قرون مثلا الإنجليز. لذلك نيويورك خارج قوس. وبالمناسبة يعني قبل ما أتذكر إخواني، كتاب لعبة الأجيال النظرية كلها على بعضها تخليها هذا ما يشمل العالم الجديد. أستراليا، أمريكا، نيوزيلندا، جنوب أفريقيا، هذا ما يشمل كلامنا. احنا نتحدث عن العالم القديم فقط. فلا حد يقول لي زين هذا النظام الأمريكي يختلف عن نظام أثينا وسبارتا. حبيبي، النظام الأمريكي انساه، احنا نتكلم عن نشأة الحضارة. اوكي. زين. بالنسبة لنشوء المدن، عندنا مثلا حادث مثبت انه مدينة أثينا بحد ذاتها، أثينا كان اسمها ولحد الآن أثينز، لأنه كانت عبارة عن 12 قرية متقاربة في سفح أو في وادي معين، كبرت واندمجت، وهذا أهل هالمنطقة تزاوجوا مع هالمنطقة وكذا كذا، نشأت مدينة. تحول من التعصب إلى القرية والقبيلة إلى تعصب إلى أثينا، هذا اللي تحدثنا عنه. أثينا يا ستار. يعني كلمة أثينز يعني الأثينات، يعني إذا سويها بالعربي هيك تصير الأثينات. ذولا الأثينات يعني مجموعة قبائل اندمجوا وكونوا المدينة. هذا ينطبق على اليونان وعلى إيطاليا وعلى كل بقاع الأرض القديم. خلينا نمشي. نقطة مهمة أيضا يعني أحب أعطيكم معلومات عنها. منطقة جنوب إيطاليا ما بينت بالخريطة. مهم جدا تعرفون أنه جنوب إيطاليا ما كان مسيطر عليه من قبل الإيطاليين أنفسهم، ولكن مسيطر عليه من قبل عنصرين قوميين، الإغريق والقرطاجيين. القرطاجيين شعب كنعاني سامي، أصلهم جاي من لبنان وراحوا بنوا قرطاج وسيطروا على شمال أفريقيا وجنوب إسبانيا وكذلك صقلية وبعض مناطق جنوب إيطاليا. لاحظوا هذا اللون،
هذا اللون يؤشر على المناطق المستعمرات. هاي المستعمرة تابعة لأثينا تقريبا، مدينة تارنتوم مهمة جدا راح نتعرض لها. زين، هاي المدينة سيراكوزا، تذكروها؟ الحملة الأثينية ضد سيراكوزا، ذولا يتكلمون اللهجة الدورية مثل أهل سبارتا. أهل سبارتا ساندوهم، هزموا الجيش الأثيني وأبادوه في سيراكوزا. وطبعا العلماء يقولون لأنه ما يحبون الحكم الديمقراطي، يحبون الحكم الأوليغاركي. لا حبيبي، لهجتهم لهجة دورية، بينما تارنتوم لهجتهم يعني أقرب إلى أثينا. فأعرفوا التقسيمات اللهجوية واللغوية في جنوب إيطاليا. وهاي المناطق اللي كان يسيطر عليها القرطاجيين، المستعمرات القرطاجية. أوكي، خلنا نمشي. أخواني، في الحلقة الماضية قلنا مركز الدائرة يتثبت وينكشف لما عرفنا 3 نقاط. هسه اليوم ناخذ 3 النقاط على مهل. النقطة الأولى الأساطير. كما قلنا الأساطير هي أنصاف حقائق، يعني تلمح عن حقيقة معينة ولكن الغير ثابتة. ملحمة الإليادا للشاعر فيرجيل كتبها في فترة ميلاد المسيح، وتتحدث عن كيفية هروب من نجا من مذبحة طروادة ورحلتهم الطويلة. هاي الخريطة يعني كتبوا بالجوجل بأي مكان. الإليادا how did people escape from Troy to Italy. يعطيك هاي الخريطة، لأنه الملحمة نفسها تتحدث أنه انتقلوا عبروا سفينة إلى مدينة معينة في فلان مكان. فالعلماء اتفقوا على هاي الخريطة، يعني كيف انتقلوا من طروادة إلى هاي المنطقة شمال اليونان، ثم هربوا إلى كريت، ثم هربوا إلى منطقة يعني قريبة على مناطق البلقان، ومرة ثانية أخرى عبروا البحر الأدرياتيكي، استقروا في تونس لفترة، ثم في صقلية لفترة، ما قدروا يعيشون هناك. أخيرا انتقلوا إلى وسط إيطاليا، سهل لاتينيوم بالضبط. وهذا راح يشوف لنا الفرق بين المهاجرين اللي انتقلوا من طروادة، هربوا من طروادة، طبعا عاشوا لأجيال يتنقلون في البحر في الجزر، لاجئين يبيعون نفسهم. تصوروا، هو هذا اللي طحنهم، وأخيرا يوصلون إلى منطقة لاتينيوم كلاجئين. اللاتينيين تقبلوهم. سهل لاتينيوم أكبر مدينة فيها كانت مدينة ألبا لونغا، هي تعتبر عاصمة سهل لاتيوم، عفوا لاتيوم مو لاتينيوم، وهناك يستقرون. هذا يعطينا دليل على أنه الشعب الروماني كان من الشعوب المهاجرة. تحدثنا عن الفرق بين الشعب الانديجنس النيتيف، ساكن في نفس المنطقة صار له 1000 سنة 3000 سنة، ما متغير، ما صاير عليه، ما جاري عليه أي تغيير إثني أو لغوي أو شيء، نفس الأكل، نفس الناس، نفس العشائر. يعني احنا الأكراد نعاني من هذا الشيء منذ ما لا يقل عن 2000 سنة، ما لا يقل. زين، فهذا يعطيك الفرق بين الشعوب المهاجرة ذات يعني شافت بداوة، حضارة، بداوة أو تنقل مرة ثانية عن في الصحراء أو في البحر، يطحنهم يسويهم شعب ذا انتماء يختلف عن الشعوب البسيطة البدائية أنا أعتبرها. أوكي، الملحمة الثانية ملحمة ريموس ورومولوس. هذه قصة شعبية تناقلها الرومان أبا عن جد، إنه كيف تعرضوا إلى ظلم من قبل سكان ألبا لونغا، عصبية مدنية، دول وافدين عليهم، يعني بيهم شبه من اليهود اللي لجوا إلى مصر. تذكرون هاي الأفلام؟ دائما يتعرضون، هم متكاتفين بيناتهم، بيها شبه شوية. واليهود بالأصل كانوا من هذا الانتماء، راح نوصل لهم، ولكن فقدوا هذه الروحية حاليا. أنا ما أدري إذا أستعجل أعطيكم معلومات، يا ريت لو جماعتي ينبهوا لي إنه ما أستعجل. المهم إخوان،
قصة الإخوان ريموس ورومولوس تقول أنه في مدينة البالوغا كان هناك ملك اغتصب العرش من أخيه الأكبر. الملك اسمه آموليوس، طرد أخوه الأكبر المفروض هو يتولى العرش، نصب نفسه دكتاتور، قتل أولاد الملك أخوه يعني الأكبر، وجاب بنته الوحيدة خلاها سواها كاهنة بالمعابد حتى لا تتزوج وتخلف نسل وأولاد ويطالبون بالعرش. في يوم ما والرومان في هذه الفترة كانوا يشتغلون تقريبا كعبيد، تقريبا كاهنات في المعبد مثل المعابد السومرية فيها البغاء المقدس. البغاء المقدس يعني بصراحة كانوا يبيعون أجسادهم للعالم حتى يعيشوا. هذا الشعب العظيم من نسل هذه النساء يعني شو نقول، مع الأسف أو حظ سعيد. آموليوس يحلم حلم يقول إنه هاي أحد كاهنات المعبد راح تحمل وتجيب ولد أو أولاد راح ينتزعون مني العرش، فلازم أروح أقتلهم. وبالفعل هالأثناء سمع إنه أحد كاهنات المعبد حامل وقد ولدت. أوكي، لاحظوا هاي القصة بها شبه من قصة سرجون الأكدي، نفس الشيء حدث لسرجون الأكدي، ونفس القصة الرومانية تقول إنه هم دول الرومان الفقراء أخذوا جابت ولدين توأم ريموس ورومولوس حتى لا يقتلهم آموليوس، خلوهم في مثل طبق، يعني شو هذا الطبق ببغداد شو يسمى والله نسيت اسمه القديم. خلوهم بالنهر، النهر أخذهم، التقطتهم ذئبة، طبعا هي أسطورة، بما معنى أنه عاشوا في البوادي في البراري في القفار بعيدا عن الحضارة، فنشأوا نشأة خشنة قوية. زين، هذا هم يعني مثل ما قلت لكم هاي بيها شبه من الأساطير الشرقية، لأنه في نفس الوقت يشبه أسطورة سرجون الأكدي، وكذلك قورش الأخميني. قورش الأخميني أهله دزوا للبادية يعيش هناك حتى ينشأ نشأة قوية. زين، ولما عاد من البادية كان قوي البنية ومقاتل جيد، وقتل خاله أستياك أو الضحاك كما تسميه الأسطورة. أوكي، تشوفوها كلها دلائل إنه الثقافة الشرقية مؤثرة بالرومان. هذه أيضا تؤثر، يعني تثبت أن الرومان هاجروا من منطقة ما من الشرق، وعلى الأغلب طروادة، وطروادة طبعا كانت متأثرة بالحضارة الحيثية، والحضارة الحيثية متأثرة، هم جزء من الشعب الحيثي يعني صراحة، وذولاك من متأثرين من الثقافة العراقية والمصرية والفارسية أكيد. أوكي، وأخيرا هناك تشابه مع أسطورة كاوى الحداد. سامعين بأسطورة كاوى الحداد اللي يقولون هي نفس أسطورة صراحة قصة حياة قورش الأخميني، ولكن صارت أسطورة ما بعد الإسلام، تناقلها الناس عن يعني قصة صارت قصة شعبية، إنه كاوى الحداد في مدينة أصفهان كان هناك ملك اسمه الضحاك على كتفي حية هنا وحية هنا. هاي الحياة تحب تاكل مخ الشباب، مخاخ الشباب، فالوزير مالته كان كل يوم يضطر يروح يجيب له اثنين من ولد المدينة يذبحهم، يفتح مخهم، يقدمه على طبق لهذه الأفاعي. وأخيرا كاوى الحداد أخذ واحد من أولاده، لما وصل السرى إلى الابن الوحيد المتبقي لديه ثار عليه ودخل على كاوى وقتله. يعني هاي الأسطورة موجودة، والأسطورة كذلك تقول أنه هذا الوزير كان رحيم بالناس، يعطف عليهم، كان يجيب خروف، يذبح خروف ويذبح ولد، فيعني شوية من مخ الولد وشوية من مخ الخروف حتى يراضي الملك وش اسمه، فيهرب كل مرة كل ليلة يهرب واحد من هذول الأولاد يقول له روح أنت انهزم. دول الشباب انهزموا، يعني هربوا إلى الجبال
وتناسلوا مع الجن وطلع منه الشعب الكردي. حلوة هاي. يعني الظاهر مو بس المسلمين يقولون الأكراد أولاد الجن، الظاهر الفرس أيضا كانوا يقولون علينا أولاد الجن. فأنا أخوكم جني يعني بصراحة قاعد أتكلم معكم. أوكي، هاي جولة سويناها بالأساطير. نرجع على موضوع الاسم القومي للرومان. لغة اسمهم القومي رومان، لغتهم لاتينية. أخوان، أكو دلائل قوية جدا تشير إلى أن الرومان اختاروا لهجة موحدة بين كل اللهجات اللاتينية. هم كانوا هم وافدين من الشرق، أوكي، بقايا سكان طروادة الذين نجوا من المذبحة، وفدوا إلى منطقة يسكنها شعب لاتيوم أو اللاتين، كانوا يتحدثون لغة آرية، أحد اللغات الآرية. شنو اللغة هاي بالضبط؟ ما حد ما يعرف، لأنه ما بقوا لنا فد كتابة، فد خط، فد شيء معين حتى الباحثين يستدلون الفرق بين اللاتينية لغة اللاتين، شعب اللاتين، ولغة الرومان اللاتينية. بس الأكيد عندي أنه 30 بلدة، يعني على الأقل كل مثلا 3-4 بلدات عندهم لهجة معينة. شلون مثلا عندنا تكريت وموصل تقريبا لهجة واحدة تقريبا، ولا بوصلاوي أهل الموصل عندهم لهجة خاصة جدا. زين، أهل العمارة والبصرة لهجتهم متقاربة، أهل الرمادي وبغداد لهجتهم متقاربة، تمام. أكيد أنه شعب سهل لاتيوم كانوا يعانون من هذه المشكلة، لأن كل الشعوب اللي تتحول من التعصب القبلي إلى التعصب البديلي يعانون من هذه اللعنة، لعنة التمسك بلهجات محلية. وأخيرا إخواني نوصل إلى النقطة سي من الدائرة، أنه الإغريق كانوا يسمون الأشخاص حسب ألقاب مناطقية، بينما الرومان الأب اسم فلان ابن فلان. بس حبيت أشير إشارة بسيطة إلى واقعنا. شوفوا هذا الصورة، تذكرون مجلس الحكم 2003 40 نفر 30 نفر ما أتذكر بالضبط. بصراحة أنا ما أقدر أثبت أنه، لأن ما أعرف كل الشخصيات اللي شاركوا بالحكم بهذا المجلس، ولكن حسب علمي المحدود أنه هناك شخصيتين فقط أقدر أأكد أنهم من الحضر 100%. عدنان الباتشي الله يرحمه، أحمد الشلبي الله يرحمه. الباقي ألقابهم يعني من ضمن القادة الأكراد اللي يعني أحبهم وأحترمهم، السيد مسعود بارزاني والسيد جلال طالباني الله يرحمه. ألقاب عائلية دينية، أوكي، يعني مو بالضبط عشيرة، ولكن هي بالأخير تعود إلى عشيرة معينة، عائلة معينة، أوكي. كذلك أعتقد هذا عجيل الياور، ابن عجيل الياور. الباقي كلهم ألقاب عائلية مناطقية دينية، شو تسميها. لاحظوا مثلا كلمة أحمد الشلبي. كلمة شلبي إخوان، وحسب ما أنا سامع من والدي باحث وكاتب مشهور، كلمة شلبي هي صليبي، مشتق من كلمة صليبي. منذ الحملات الصليبية هذا الاسم تثبت، صليبي شلبي، لأن الصاد والتش أو التش بالأرمني والكردي يتبادلون، تش خفيفة تصير. هاي الكلمة ثبتت، طبعا أهل المنطقة شافوا أنه الصليبيين عادة أغنياء يتأمرون على أملاك وقوى وكذا وكذا. هاي الكلمة ثبتت خاصة باللغة التركية. أي واحد زنقين داخل المدينة يعيش هذا يسموه فلان شلبي، في مصر يقولون شنبي. وقضية عدنان الباتشي إخوان يهمني جدا جدا جدا، لأنه مثلا أحمد الشلبي من عائلة ميسورة وإلها خلفيات مثلا الشيعة وعندهم أملاك، لكن عدنان الباتشي بالنسبة لي كان يمثل وما زال قمة في الطبقة الشريحة الحضرية في بغداد. عدنان الباتشي يعني ما أعرف أصله بصراحة، أصله من أي عشيرة، أكيد من عشيرة معينة،
ولكن شوفوا الفرق بينه وبين الباقي. قبل 100 سنة 200 سنة 300 سنة أجداده نزحوا إلى بغداد، ولنفرض أحد أجداده صار صانع حداد، أوكي، اتطور صار عنده محل حدادة، ابن الثاني اجى صار عنده فد محل معين، واحد اجداده فتح محل مال باتشا. شوف مع الاسف مثلا يقول لك يعني انا ياما سامع الناس يحكون هذول بيت الباتشا شي يبيعون باتشا، يعني يتقززون من عندهم. حبيبي الحضري تريد الحضري هو هذا الحضري. لما تقول فلان الدليمي وفلان المنتفك وفلان كذا وكذا، هذا لا تحكي لي اذا بعد اللقب مالته كذا بعد برايي الشخصي والله ما له حق يتكلم عن الحضاره مطلقا. وانا عندي حرقه بقلبي ياهو اشوفه واحد ابرش تشوفه تو جاي من مدري منين لابس لقاط مثل ما يقول الاستاذ فايق الشيخ علي، اللزقه مال هذا بعدها ما شالعها زين، واول ما يفتح حلقه يقول العراق بلد الحضارات. حبيبي يا حضارات، احنا جينا قضينا على الحضاره الوحيده في هذا المجلس تقريبا الوحيده هم الشلبي والباتشي، البقيه الشعب العراقي كله او اكثريته عشائر ما زال يراوح في المرحله الثانيه من الانتماء. من الحلقه التالية إن شاء الله سنبدأ بتتبع نشوء وطغيان الشعب الروماني. هاي الحلقتين اللي قدمتها كانت ضرورية جدا لفهم سر تفوق شعب على شعب آخر، ضروري جدا. ففي المراحل التالية لما يقول الرومان انتصروا على فلان، الرومان أذابوا الشعب الفلاني، السبب شنو؟ حتى نعرف شنو الباك جراوند مالته. مسألة الإذابة نقطة نسيت أذكرها أنا اليوم. المرأة الرومانية كانت تتزوج أي شخص، بعكس الأثينية بعكس السبارتية وبعكس العربية والكردية. أي شخص مثلا يقولون ليس الفتى من قال كان أبي، بس الفتى من قال هذا أنا هاي الكلام نقوله ولكن ما نطبقه. يجي لك واحد غريب ذكي جدا قوي جدا نشط جدا إيه، لكن هذا معود من يعرف اصله وفصله، هذا ما اشتري بفلس. الروم والاتراك حاليا روح شوف يقيموك على اساسك انت شخصيا، اذا انت نشط ذكي غني زين مستعد تحافظ على المصالح القوميه لذلك الشعب، خلاص يزوجوك بنتهم يكسبوك. كذلك الفرس بالمناسبه، وخلاص ما يفرقون بينك وبين غيرك. بينما احنا تعال ما نزوج واحد من بنتنا الغريب هاي اذا صارت يعني من سابع المستحيلات، اصله وفصله ومدري شنو، هذا مو ابن عشيرتنا وهذا. الشعوب الناجحه تختلف عنا 100%، اذا ما نتغير نبدل 180 درجه ما راح نوصل لاي شيء. نشوفكم بالحلقه التاليه.